بسم الله الرحمن الرحيم. يسعدنا ويشوفنا يكون معنا الطالبة رضوى جودة شعبان بنت قرية الصنوفر مركز الفيوم، والطالبة معهد فتيات الفيوم الإعدادي في الصف الثاني، والتي بهرت علماء الأزهر بمحافظة الفيوم هنا بصوتها العذب في قراءة القرآن الكريم. كلمينا، مين اللي بيدعمك في حفظ القرآن الكريم؟ والدي ووالدتي. والدي. طب أنت اتكرمت قبل كده؟ أيوه. اتكرمت كذا مرة؟ أيوه. فين؟ في المنطقة الأزهرية. المنطقة الأزهرية. طب بتحفظ القرآن من سنة كام بقى؟ أنا بحفظ من وأنا صغيرة خالص، من وأنا في أولى ابتدائي. أولى ابتدائي. حاسة إن القرآن غير من حياتك؟ أكيد طبعا. إزاي بقى؟ لأن القرآن ده هو منهجي وسراجي، وهو الطريق المستقيم. يعني تنصح الطلبة إن هم يحفظوا القرآن الكريم؟ يحفظوا القرآن الكريم. طب عاوزين نستمتع بقى بجزء من صوتك العذب بقى في قراءة القرآن الكريم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعد الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. الله العظيم. طموحاتك بقى في المستقبل؟ إن شاء الله عايزة أطلع دكتورة. تطلع دكتور. طب نصيحة بقى تقولوا للشباب، تقولوا لهم إيه؟ يعني يحفظوا القرآن ويتعلموا. يعني أنا لما دخلت الأزهر كان طموحاتي إن أنا أتعلم المواد الشرعية والمواد الثقافية، فلقيت الأزهر يعني جميل وكده، فأنا يعني ما كنتش حابة المجال الأول، فبابا وماما شجعوني. معلمينك في معهد الفتيات الإعدادي بالفيوم بيشجعوك طبعا؟ أيوه بيشجعوني وبيدعموني، وهم برضه شجعوني إن أنا أجي هنا المنطقة الأزهرية وأشارك بصوتي وكده. بالتوفيق.